سيداتي أنساتي، أسعد الله أوقاتكم والهنا ومرحبا بكم. معكم أبو حميد وحلقة اليوم جديدة عن فيتامين بي 1. هذا الفيتامين الحقيقة اللي مهم جدا لصحتنا النفسية أولا، وجهازنا العصبي ثانيا، وتزويد أجسامنا بالطاقة ثالثا. باختصار شديد، فيتامين بي 1 عبارة عن فيتامين فاسالوسلش، يعني قابل للإذابة بالماء وليس الدهون، وبالتالي صعب تخزينه في الجسم، وبالتالي يجب أن يزود الجسم فيه بشكل مستمر للحصول عليه. أول شغلة وأهم شغلة طبعا أدواره في جسمنا لازم نتعرف عليها. زي ما حكينا مهم جدا للصحة النفسية، الجهاز العصبي، والطاقة. أول شيء بالنسبة للطاقة مهم جدا، حيث يدخل في أغلب عمليات الأيض المرتبطة في توليد الطاقة، زي تكسير الكربوهيدرات خاصة والأمينو زويرة، الأحماض الأمينية، حيث يدخل كو إنزيم، يعني يتحول كإنزيم مساعد يدخل في هذه العمليات التكسيرية، وبالتالي إنتاج طاقة من الكربوهيدرات والأمينو زويرة. وبالتالي مهم جدا هو لعضلة القلب والدماغ، لأنه أكثر عضوين في جسم الإنسان بحاجة للطاقة، القلب والدماغ. اثنين، الوظيفة الثانية زي ما حكينا هو أهم وظيفة، اللي هي يعني تعتبر السنترال فونكسيون، يعني الوظيفة المركزية اللي هي مرتبطة بالجهاز العصبي، حيث يعتبر البي 1 يعني يعتبر أهم فيتامين يدخل في الجهاز العصبي، كونه يعتبر ناقل تنبيهي بين العضلات أول شيء والأعصاب، وثانيا يؤثر كثيرا على بعض النواقل العصبية زي الجابا مثلا، النويرو ترانسميتا مثلا، أو الزوروتونين. طبعا هاي نواقل عصبية مهمة جدا يدخل فيها ويؤثر فيها البي 1. كذلك الأمر يعتبر يدخل بشكل كبير جدا في إنتاج ويعني توليد ما يسمى بالألياف العصبية، يدخل بها بشكل كبير جدا. والدور الأهم والأبرز تجديد وإصلاح الأعصاب المتضررة أو الميتة حتى، ذلك مهم جدا في الجهاز العصبي. وطبعا كل الناس اللي بيعانوا من مشاكل عصبية الحقيقة عندهم أكيد بيكون بي 1 نقص فيه يعني. طيب، اثنين، ما هي الحاجة اليومية لهذا الفيتامين وأين يتواجد بكثرة؟ بالنسبة للحاجة اليومية تقدر من 1 ملغ ل 1.3، تختلف حسب الجنس والعمر، بس بشكل عام من 1.1 ل 1.3. طبعا تختلف، الرجال أكثر شوي 1.3 ملغ، النساء مثلا 1، إلا باستثناءات إذا كانت حامل أو يعني ترضع، فبتزيد شوي النسبة من 1.2 ل 1.3. أين يتواجد؟ يتواجد بكثرة الحقيقة أكثر شيء في مطحون الشوفان مثلا، في البقوليات، في اللحم، يتواجد في خاصة بذور دوار الشمس والصنوبر. نعم، وبالتالي ممكن نحصل عليه بسهولة يعني إذا كان غذائنا عالي القيمة ومتوازن. وهي الحقيقة المشكلة لا تعاني منها الدول الصناعية، بل تعاني منها بعض الدول أو القارات زي إفريقيا وآسيا. ما بعرف نظام الغذاء عندهم لأنه مختلف، لكن إذا الواحد تناول الغذاء بشكل متوازن لن يحدث أي نقص في هذا الفيتامين، لأنه باختصار شديد إن تناولت مثلا كل يوم خلينا نقول بقوليات، سواء عدس مثلا ولا فاصوليا ولا بازيلا ولا ترمس حتى ولا عدس ولا يعني ولا حتى حمص، انت بتحصل عليه بسهولة الفيتامين. او مثلا تتناول يوميا دقيق الشوفان، او زي ما حكينا بذور دوار الشمس او الصنوبر، او مثلا تاكل لك 300 ملغ من تون فيش، التونة، سمك التونة. كل هاي أمور بتزود يعني وبتزودك بهذا الفيتامين بشكل بدون أي مشاكل. ومثلا عن طريق أكل 3 مرات بالأسبوع لحوم، مثلا من 300 ل 600 جرام لحمة مثلا، أو تناول مثلا بقوليات برضو بشكل مستمر، أو تناول الفول كورن برودكتي برضو نسيت أذكرها، اللي الحبوب الكاملة، منتجات الحبوب الكاملة، إذا بتتناولها برضو يوميا فأنت يعني في السيف سايد، ما في مشكلة عندك بالنقص. وكذلك في نقطة مهمة جدا اللي هي طريقة تحضير الطعام، بسموها بالألماني شونند فور برايتن، يعني إنك بدل ما تطبخ الأكل طبخ، تبخره، عملية التبخير، يعني طهي الأكل عن طريق البخار وليس الطبخ. ليش؟ لأنه فيتامين بي 1 كثير حساس يقال للحرارة، ولما تيجي تطبخه خاصة تطول في طهيه يذهب أغلبه مع مياه الطبخ يعني، وبالتالي ينصح بأنه يبخر الأكل أكثر من أنه يطبخ. طيب، 3، نقص هذا الفيتامين وأعراض هذا النقص. الحقيقة جسمنا
عند الشعور بنقص هذا الفيتامين فورا يرسل إلينا إشارات بأنه أنا لست على ما يرام، كأنه هكذا يقول يعني. وفورا الجهاز العصبي حقيقة يتصرف كالمجنون لما يكون في نقص فيتامين بي 1. زي ما ذكرنا، من النادر انه نشوف او نسمع انه في نقص فيتامين بي 1 في الدول الصناعيه او الغربيه زي المانيا مثلا، لانه الغذاء هنا متوازن نوعا ما وموجود في الاطعمه، في اغلب الاطعمه، وممكن الحصول عليه بسهوله، يعني مش زي الفيتامينات الاخرى زي فيتامين د مثلا. وبالتالي لا تعاني الدول الصناعيه من هالمشكله. زي ما حكينا، اغلب اللي بيعانوا هو من دول افريقيا، يمكن لسوء التغذيه هناك، او بعض دول اسيا بسبب الاينزايتيجه انيرونج، يعني التغذيه يعني ذات اتجاه واحد، لتعتمد مثلا على الرز فقط او على منتجات الطحين الابيض زي المعجنات مثلا. لانه هاي الصراحه المعجنات او يعني تعتمد أو مصنعة من الطحين الأبيض أو الأرز حتى، فقيرة الحقيقة بالفيتامينات، خاصة فيتامين بي 1. واللي بيعتمدوا عليها للأسف في غذائهم غالبا يعني ما يعانوا من نقص بالفيتامينات، وخاصة فيتامين بي 1. ممكن في الدول الصناعية نعاني، بعض الناس يعانوا من برضو نقص هذا الفيتامين إذا كان في عنده مشاكل مثلا بالأمعاء، أمراض بالكبد، بالكلى، مشاكل معوية زي مرض كورون مثلا، التهاب الأمعاء، أو زي الإفراط في شرب الكحول، أو مثلا في أسباب أخرى. الحوامل برضو دائما بيكون عندهم في نقص في الفيتامينات الخاصة بواحد. وكذلك الأمر برضو في بعض الأشياء والأطعمة والمشروبات تؤثر وتعيق الحقيقة من امتصاص هذا الفيتامين، زي القهوة، زي الشاي. يجب الحذر من عدم الإكثار منها، لأنه الحقيقة تعيق امتصاص هذا الفيتامين. وفي برضه بعض الأطعمة زي أسماك المياه الحلوة، وزي المحار اللي بوكلوا محار خاصة، فيها أنزيم. هاي المواد سواء الأسماك المياه الحلوة أو المحار، هذا الأنزيم بيعيق الحقيقة من امتصاص فيتامين بي 1. ولكن الخبر الحلو إنه إذا طبخت هاي الأشياء بروح هذا الأنزيم بيختفي، وبالتالي يختفي تأثيره. أما إذا أكلتها فقط نية فهون بتعيق فورا فعلا يعني هذا امتصاص هذا الإنزيم. وطبعا أعتقد قليلين من يأكلون يعني هاي الأشياء نية. أما نيجي للأعراض الآن، فأعراضه الحقيقة يعني قد تكون أحيانا صعبة. ممكن تبلش بفقدان الشهية مثلا، اضطراب النوم، خسارة الوزن، ممكن اضطرابات في الدورة الدموية. ثم ننتقل زي ما ذكرنا، لأنه مرتبط بالجهاز العصبي بشكل كبير جدا، ممكن يعملنا مشاكل في العضلات، يعني تشنجات خاصة في الساق، آلام في العضلات، شلل في العضلات أحيانا. والأهم من ذلك يؤثر على الصحة النفسية، ممكن يعمل مشاكل وأمراض نفسية زي مثلا الاكتئاب، زي القلق، زي التوتر، لأنه كلها مرتبطة بنقص هذا الفيتامين. وزي ما ذكرنا مرتبط هذا كثير جدا بالجهاز العصبي، فأي نقص فيه ممكن يولد ويقودنا إلى أمراض الحقيقة نفسية خطيرة وخطيرة جدا. وإذا زاد النقص الحقيقة كثير قد يؤدي إلى الوفاة. أما آخر نقطة فهي الإيباديزيرونج، يعني الإفراط في هذا الفيتامين. الحقيقة برضو الإيباديزيرونج زي المانجل، يعني من النادر إنه نسمع إنه فيتامين بي 1 صار فيه إفراط فيه. ليش؟ لأنه الجسم الحقيقة يأخذ حاجته من هذا الفيتامين ويطرح الباقي مع البول. يعني من النادر إنه يصير عندنا إيباديزيرونج، لأنه فورا الجسم يتخلص منه، بأخذ حاجته منه والباقي مع الأورين. بس ممكن إذا تناول واحد على مرة واحدة وبشكل سريع ودخل مباشرة إلى مجرى الدم، قد تحدث بعض الأعراض زي وجع الرأس، زي اضطرابات في دقات القلب مثلا، فقط لا غير. وإلا غير هيك فنادرا أن يحدث إيبادوزيرونج لهذا الفيتامين. الحقيقة فيتامين مهم جدا جهازنا العصبي وصحتنا النفسية. والحقيقة كل الناس اللي بيعانوا من مشاكل نفسية أكيد بيكون عندهم نقص في هذا الفيتامين، وينصح بأنهم يزودوا أنفسهم بهذا الفيتامين ويحرصوا على تناوله والتزود فيه بشكل مستمر. بس هاي كانت حلقتي عن فيتامين بي 1. إن شاء الله تكون حلقة عجبتكم. إذا عجبتكم ما تنسوا الاشتراك. كان معكم أبو حميد، شكرا للإصغاء وإلى اللقاء.